شو هالترتيبة الرهيبة هي؟ سندويش. شوفوا لي على هالمنظر، بسم الله ما شاء الله، يا ويل ويلي على هالتأميرة. بنجيب نص كيلو صدورة دجاج، وفينا نكتر الكمية او نقللها حسب رغبتنا. بنجيب صدورة الدجاج وبدنا نقطعهم لشرايح بهذا الشكل. بنقطع الكمية اللي بنحتاجها كلها. طبعا الشرحات انتم فيكم تكبروها او تصغروها حسب رغبتكم، بس يفضل انه تكون بهذا الحجم، هيك تستوي اسرع معنا. وبس قطعنا الدجاجات بنجيب لنا شوية بصل، والكمية لازم تكون محترمة. بناخذ هالبصلات وبدنا نقطعهم بهذا الشكل لطرنشات. بنسمي بالله وبنجيب المقلاية تبعنا، بننزل فيها على الغاز، وعلى السريع بننزل بكمية زيت زيتون تكون محترمة وعلى كيف كيفكم. ما بننزل بالدجاج دغري، بدنا نستناه ليحمى شوي الزيت، وبس حمي عنا الزيت شوي بنبلش ننزل بالدجاج اللي قطعناه. بس تشمع الدجاج من اول طرف مثل ما شايفين، بس شفنا هيك هذا اللون الابيض وبنعمل لهم تقليبه. بس تشمعوا عنا الدجاجات هيك بنجيب هالبصلات اللي قطعناهم وبننزل فوقهم. ومثل ما قلت لكم كمية البصل لازم تكون محترمة. بنعمل تقليبة للدجاجات والبصلات مع بعض. بننزل فوقهم بمقدار معلقة كبيرة ملح ومعلقة صغيرة فلفل، وبننزل بكمية محترمة من السماق، يعني ابو معلقتين كبار ممسوحين. بنعمل لهم تقليبة كلهم مزبوط مع بعض، بنخليهم يتعرفوا على بعض. ايه شوفوا لي على هالمنظر، بسم الله ما شاء الله، ريحتهم يا جماعة بتغرق على القلب. هلا بدي غطيهم واتركهم شغلة 5 دقائق 10 دقائق ليدبلوا البصلات على الاخر. وهيك امورنا صارت باللوز حبايب القلب، واكلتنا صارت جاهزة ومية المية، وما ضل علينا غير نظبط لنا كم سندويشة شغل اكابر له. جيب لي الرغيف تبعك، اي نوع خبز بدكم اياه، خبز صاج، خبز عادي، يلي بدكم اياه. تنزل فيه اسقاط مظلي فوق هالمقلاية، وبتاخذ لي من هالسقسقات هيك. كم سندويشة بدكم تساووا بتساووا، بنكمل عدد السندويشات اللي بدنا اياه بهي الطريقة، بنسقسقهم هيك. روح الحق اخوك. بتاخذ لي من هالقطايب وبتفرد بهالسندويشة تبعها. ايه وهلا بنبلش نلف سندويشاتنا مثل ما بدنا. يا ويل ويلي. ونفس المقلاية بنرجع بنرجعها على الغاز بهالزيتات اللي ضلوا عنا، بنعمل هيك وبنصف لنا صف سندويش وبنقمره. قديش بتسع عندكم المقلاية بتحطوا. عندكم تقالة سندويش مثل هي بنشتغل فيها، واذا ما عنا بنجيب اي صحن عنا بنحطهم فوق السندويشات وبنكبس بايدنا. بنتقلهم لناخذ تقميرة شغل اكابر له وارفع شوفك بالعالي. يتأمروا وقربوا، شوفوا لي على هالمنظر، بسم الله ما شاء الله، يا ويل ويلي على هالتقميرة. واذا حبيتوا تقدموا هالسندويشات بشكل حلو ما تلفوهم بورقة، لك شوفوا لي التقميرة، يا ويل قلبي. بنجيب السندويشة هيك وبنقصها بالنص. قربوا شوفوا لي على هالمنظر، بسم الله ما شاء الله وعلى هالقلب. وبنجيب الصحن تبعنا وبنزوزقه بشوية بصل وبنصفهم هيك. ايه شو هالترتيبة الرهيبة هي، سندويش مسخن وشغل اكابر له وارفع شوفك بالعالي، ريحتهم لا تقاوم يا جماعة. هلا الضرب على الدواء. بس ناول لي سندويشة من هالحلوين هدول، شوفوا لي قلبها ما احلى، بسم الله ما شاء الله. سمي بالله وبتفوت فوتك، بسم الله. تؤكل، لازم تجربوها بهي الطريقة، رح تعجبكم كثير. وعندي وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبكم انتو زبطونا الأمور بمعرفتكم. بشوفكم بفيديوهات لقدام، سلام.